الحمد لله رب العالمين. واليوم دروس تعليمية في مسجد القنا. أهل العلم الكرام الفضلاء عنده 4 مصاحف، يكثر من قراءة القرآن، يكثر من الصلاة، يكثر من الصدقة، يكثر من قول الخير. واشتهر بخصلة كريمة هذه الشخصية أو بمنقبة عظيمة. فمن يعرف هذه الشخصية؟ ولماذا سميت سورة بأكملها سورة لقمان؟ وهذه الشخصية متى عاشت؟ وكم عاشت؟ وما هي الحكمة التي تفوهت بها؟ أطيب ما فيها قبل. ثم مرة قال له جيب لي أخبث ما فيها. ما هي المقصود بالحكمة؟ اختلف فيها كثير وما المقصود بالحكمة. هذه الحكمة التي أعطاها الله عز وجل للقرآن. شخص آخر هذا على ريال إن لقمان حكمة. فالحكمة من يعطيها؟ الله عز وجل. في شخص آخر أعطاه الله الحكمة في القرآن الكريم. وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. داود عليه السلام. وقالوا كلا آتينا حكما وعلما. جيب لي حديث شريف ذكر فضلها العشر الأواخر. عليه السلام. أحسن. آية في القرآن الكريم، في أعظم سورة، في أعظم آية، في أطول سورة، الكرسي. بارك الله فيكم. لا شقيا ولا محروما. اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا وقنا شح أنفسنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم بلغنا بفضلك وجودك وإحسانك بلوغ ليلة القدر، وأعظم لنا فيه الثواب والأجر، وبلغنا فيها منازل السعداء. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك اللهم ونتوب إليك. طيبين أحمد، طيبين أحمد، مبارك طيبين. خلف مبارك طيبين.